ابوي جعل والديك في الجنه. بصور انا بصور يا بي. جعل عمرك طويل. الله يطول عمرك. الله يسعدك يا محمد بن سلمان، والله قريبة عليك، الله يوفقك. الله يطول عمرك. اكبر فخر نسلم عليك. الله يعزك. افضل رجال عز العيال عز السعودي. حسب الفاتح بالشك حط وعليك زود هذا الحين الفاتح طلع ولنا خاصه. الله يطول عمرك. وبونا كل بونا جعل عمرك يدور. حتى بصور بس بصور. الله يطول عمرك. سلم عليك. سلم عليك. شوي عشان الهواء. اكبر فخر. خلاص. يلا اسمع. يلا صور. صور انت بتصور. اصبر مسكري انا. صور كلكم ورا بعض. كلكم بتصورون مع الانمي. ما شاء الله